خاصة. الشيء الثاني هاي الدواعي، شوف هاي الدواعي كلها احسان. وممكن جاء ما يدخل على هذه المرحلة اذا ما دام الاحساس. مثلا يتحج، شوف هاي حاجة فيها تمرينات هواية، او شوف يشوت فيها تمرينات هواية، او شوف هاي المرحلة شوف شوف ما حاجة، شوف شوف عمل دوام، شوف انواع مثلا انواع المقص، المقص هذا المقص للخارج، شوف او للخارج وتاخذ، شوف او واقف، شوف شوف كلها او يمشي تحت. تمرينات هواية للفداء، لا تتصور انه هذا كريستيانو او ميسي، هاي من ولا تمرين، يعني هاي من يروح شوف هاي عندك مثلا حركة، شوف هاي حركات، هاي كلها من الفداء. طبعا اخوان هواي في باص باص الى ما الكلمة، او تقدر تسوي هذا التمرين، شوف كمل الاخير مو مشكلة، كمل رشاقه ويا مهارة والمناوله. هاي انا اقول لك المناوله مناوله، اقول لك كل شيء لازم تطبقه.